الا بقى كلشي كيف ما هو، بعد 5 سنين غادي تبقى في نفس البلاصة ويمكن أسوأ. وهذا الشيء كيوقع دابا بلا ما تحس. خليني نقولها لك بصراحة، الا بقيتي كدير نفس الحوايج اللي كدير دابا، راك غادي تبقى فقير. واش عمرك سولتي راسك علاش كتكون عندك الفلوس ولكن ديما كترجع حازق 0 درهم؟ المشكل ماشي في الدنيا، المشكل انك ولفتي هاد الحياة ورضيتي بها. واخا انا عارفك ما عجبكش هاد الوضعية، ولكن حصلتي فيها. كاين واحد الحاجة خطيرة: تقدر تعيش حياتك كاملة فقير وما عمرك تحس كيفاش وصلتي لهادشي. الحقيقة راك ماشي محتاج فلوس كتر، راك محتاج تفيق. نبداو بأول حاجة، السبب الكبير: الهاتف. أخي العزيز، كتفيق كل نهار وكتقول غادي تبدل حياتك، ولكن كتشد تليفونك وكيضيع الوقت وكتنسى داك الهدف اللي كنتي باغي، حتى كتلقى نهار جديد وما درتي والو في النهار اللي قبل منه، وكتسنى يجي نهار المناسب. ولكن في هذه الحياة ما كايناش شي حاجة مناسبة. في هذه الحياة اخي واختي، راه حنا لا كنحاولوا نصنعوا داكشي اللي كيناسبنا ونديروا لراسنا واحد الحياة اللي مناسبه. تاني حاجه، كتخرج تخدم وكتقول انا كنحاول، ولكن في الحقيقة راك غير كتعاود نفس النهار كل نهار، والفلوس كتجي وكتدوز، قهاوي، خرجات، حوايج ما محتاجهاش، وكتقنع راسك باللي عادي، حتى كتوصل لاخر الشهر ولا السيمانة وكتسول فين مشاو فلوسي. ولكن السؤال الحقيقي ماشي فين مشاو فلوسك، السؤال هو فين مشات حياتك، حيت كل نهار كيدوز هو فرصة كانت عندك ومشات. وكل مرة كتقول غدا، راك كتهرب من واحد الحقيقة باللي انت عارف شنو خاصك دير ولكن ما باغيش ديرها. والوقت ما كيتسناكش. 5 سنين من دابا غادي تكون يا اما تبدلتي يا اما بقيتي نفس الشخص ولكن ندمان اكثر. دابا السؤال: شنو ندير باش ما نبقاش عايش هاد الحياة؟ ماشي خاصك تبدل كل شي دفعة وحدة، ولكن خاصك تبدا بحاجة وحدة: وعي بالفلوس. أول حاجة، حبس خسران الفلوس بلا وعي. أي درهم كيخرج خاصك تعرف فين مشى، ماشي باش تحرم راسك ولكن باش تفهم راسك. تاني حاجة، قسم فلوسك. دير قانون بسيط: جزء تعيش به وجزء ديرو لراسك في المستقبل، حتى إلا كان غير 10 دراهم، المهم تبدا. ثالث حاجة، نقص من الحوايج اللي ما محتاجهاش. ماشي كل حاجة كتبغيها خاصك تشريها. كاين فرق بين بغيت ومحتاج، وهذا الفرق هو اللي كيصنع الفرق في حياتك. رابع حاجة، خدم على راسك. الا بقيتي غير خدام راك غتبقى في نفس المستوى. خاصك تزيد شي حاجة لراسك، مهاره، فكره، حاجة تدخل لك فلوس من بعد. ودير واحد القضية في بالك: الفلوس ما كتجيش بتماره. دابا عندك اختيار واحد: اما تبقى عايش نفس الحياة وتبقى كتقول عادي، ولا تفيق وتبدا تبدل حتى الا كانت صعيبه، حيت الحقيقة واضحه: ماشي الفلوس اللي غادي تبدل حياتك. الا ما تبدلتيش انت، حتى حياتك عمرها غتبدل. هنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. الا وصلتي لهنا، خلي معاك واحد subscribe و like ومرحبا بك. نتلاقاو فيديو جديد باذن الله. مع السلامه.